علاش دابا الطوبيس غادي ياك؟ تعلقت. الطوبيس غادي وانت علاش كتمشي تتعلق فيه؟ اسمح لي. ها اسمح لك. دابا منين تزلق وطيح وتدوز عليك الرويده، راك شتيني دابا وقفت هزيتكم ياك، ولكن نعيط الادارة اش قالت لي؟ قالت لي سير ديهم ال commissariat. راه اخر مرة صحيح باغي تركب البلاكه، وقف في البلاكه ديك الساعة طلع خلص ولا دبر راسك منك ال contrôle. راه اخر مرة. يلا الله يعاون. الله يعاونك. بالنسبة لهذا الخط اخويا، الخط 907 واحد 3 ديال العناصر راه كانوا لاصقين ليا، ولكن وقفت في الحال وطلعتهم، ولكن عيط الادارة قال لي دور اخويا ال commissariat يقول لهم انا راه حاولت نتفادى المشكل وصافي. المهم راه طلقت، ولكن نبهتهم مزيان.